مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم He is Muhammad, peace be upon him, the Lord of both the worlds, the Lord of men and all the hidden parts, the Lord of the earth and the Lord of the rest of the world. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم He is our the dearest, to whom hopes can look forward for succor and redress in all befallings, calamities and sudden frights. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمامي